نبدأ مع درس المنطق، ندير تذكير بسيط ونمروا على التمارين. بالنسبة لا ديفينيسيون ديال بروبوزيسيون هي كل نص رياضي سليم من الأخطاء يحمل معنى يكون إما صحيح أو خاطئ. Une assertion ou bien proposition en mathématiques est une phrase qui soit vraie soit fausse. Donc العبارة P1 عبارة لا تكون صحيحة وخاطئة في نفس الوقت. Donc الدالة العبارية أو bien fonction propositionnelle P de x تتغير حقيقتها بتغير x في E، وكتكون معرفة على مجموعة، تصبح عبارة كلما عوضنا x بقيمة محددة من قيم المجموعة E. لي كونتيفيكاتور المكممات، لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل إذا كانت P de x صحيحة من أجل كل عناصر المجموعة E فإننا نكتب مهما يكون x ينتمي إلى E فإن P de x. المكمم الوجودي كونتيفيكاتور اكزيستانسيال إذا كان يوجد على الأقل عنصر x من E بحيث P de x صحيحة فإننا نكتب يوجد x ينتمي إلى E حيث P de x. عبارة بعدة مكممات، يمكن كتابة عبارة بعدة مكممات. أمثلة: تنبيه، تغيير ترتيب المكممات التي ليست من نفس النوع يؤثر على معنى أو حقيقة العبارة. وهنا عندنا مثال. دونك نفي عبارة P هو العبارة التي تكتب على الشكل وتقرأ نفي P، أيضا non P. دونك تكون صحيحة إذا كانت P خاطئة، وتكون خاطئة إذا كانت P صحيحة. نعتبر P1 لتعبير x زائد y أكبر قطعا من 2، نفيها هو x زائد y أصغر أو تساوي 2. عندنا P2 تعبيرها x ينتمي إلى q، نفيها x لا ينتمي إلى q. P3 ك عدد زوجي، نفيها ك عدد فردي. نفي الرموز بالنسبة ل ينتمي، نفيه لا ينتمي، ضمن ليس ضمن، تساوي تخالف، أكبر أصغر تساوي، أصغر أكبر أو تساوي، مهما يكون يوجد. دونك بالنسبة للروابط ورابط العطف أو رابط الفصل، رابط الاستلزام، رابط التكافؤ. دونك رموز منطقية مهما يكون يوجد مكمم الوجود والوحدانية، يوجد عنصر وحيد. دونك بالنسبة للرمز أو الرابط ونفيه نفيه أو مهما يكون، أو فإن نفيه يوجد أو يوجد عنصر وحيد، نفيه مهما يكون، أو نفيه ينتمي لا ينتمي، أكبر أو يساوي، أصغر قطعا، تساوي تخالف، أكبر أصغر أو تساوي. ننتقل للتمارين. Dire pour chacune des propositions suivantes si elle est vraie et donner sa négation. مهما يكون n ينتمي إلى n فإنه يوجد m ينتمي إلى n حيث m أكبر من n. إذن كما بيكون m كينتمي ل n فإنك غنلقاو واحد m من n كبر من هاد n. إذن هذه عبارة صحيحة vrai. Par exemple, il suffit de prendre m كيساوي لنا n زائد واحد، غنلقاوه هنا كيحقق لنا هاد الشرط هذا أنه أكبر من n. دونك هذه vrai sa négation. دونك مهما يكون النيغاسيون ديالها يوجد n كينتمي ل n حيث يوجد. إذا مهما يكون m كينتمي ل n فإن m أصغر أو يساوي n. تقولوا b. إذا يوجد m ينتمي إلى n حيث مهما يكون n من n فإن m أكبر من n. أن m كي ماجوري لنا tous les entiers. هذا خطأ. c'est une fausse proposition. proposition est fausse. نفيها. إذا يوجد m ينتمي إلى n، إذا مهما يكون m ينتمي إلى n، مهما يكون n ينتمي إلى n، إذا يوجد n ينتمي إلى n حيث m أصغر أو تساوي n. C مهما يكون x ينتمي إلى
Q إطوال بلس فإنه يوجد إكغيك ينتمي إلى Q حيث هاد الإكغيك كبر من الزيرو وصغر من إكس. إذا هذه واضحة لنا عبارة صحيحة فغي. Il suffit de donner une valeur positive à x, par exemple, si on donne à y كيساوي لنا 1/2 x، دونك غنلقاو أن هاد y يحقق لنا هاد العلاقة. لا نيغاسيون ديالها دونك مهما يكون x ينتمي إلى q إطوال بلس تصبح يوجد واحد x كينتمي ل q إطوال بلس. هادو مهما يكون يوجد y ينتمي إلى q تصبح مهما يكون. دونك يوجد x ينتمي إلى q إطوال بلس حيث مهما يكون y ينتمي إلى q فإن y أكبر من الصفر تستلزم أن x أصغر أو تساوي y. نعود نكتبها. إذا يوجد واحد x ينتمي إلى q إطوال بلس حيث مهما يكون y ينتمي إلى q فإن y الصغار احتفظوا بها. عندنا y أكبر من الزيرو. y أكبر من الزيرو تستلزم أن x الصغر أو يساوي y. دونك d مهما يكون n من n فإن n أكبر من 3 تستلزم أن n أكبر كذلك من c. إذن هذه صح خاطئة فوس. هاد لا بروبوزيسيون فوس. il suffit de trouver un contre-exemple. مثلا إلا خدينا 4 عندنا 4 أكثر من 3 ولكن صغر من 6. دونك لا نيغاسيون ديالها مهما يكون n ينتمي إلى n. إذا لا نيغاسيون ديالها يوجد n ينتمي إلى n حيث n أكبر من 3 أي n أصغر أو تساوي 6. مهما يكون n ينتمي إلى n فإنه يوجد p ينتمي إلى n حيث n كيساوي لنا 2 p زائد 1. لأن الأعداد التي تنتمي إلى n أعداد فردية. دونك هذه العبارة خاطئة. Par exemple, il suffit de trouver un contre-exemple. Par exemple 4 4 ما كيتكتبش على هذا الشكل 2 p زائد 1. دونك نفيها مهما يكون n ينتمي إلى n نفيها هو يوجد واحد ال n كينتمي ل n حيث مهما يكون p كينتمي ل n فإن n كتخالف لنا 2 p زائد 1. نفي تساوي هو تخالف. دونك on passe. مهما يكون x ينتمي إلى r فإن x أصغر من 2 تستلزم أن x كاري أصغر من 4. إذا هذه العبارة خاطئة. واش مهما يكون x كينتمي ل r وهاد x صغر من 2 كيستلزم أن لو كاري ديالو صغر من 4؟ خطأ. مثلا ناقص 3 أصغر من 2 ولكن لو كاري ديالو 9 أكبر من 4. إذا هذه عبارة خاطئة. لا نيغاسيون ديالها مهما يكون x ينتمي إلى r. إذا لا نيغاسيون ديالها تصبح على الشكل الآتي. يوجد واحد ال x qui appartient à r حيث x أصغر من 2 implique que x كاري أكبر أو تساوي 4. Exercice suivant. Justifier la valeur logique يعني vraie ou fausse des assertions suivantes puis donner leur négation. إذن يوجد x ينتمي إلى r tel que مهما يكون y ينتمي إلى r فإن x زائد y أكبر قطعا من الزيرو. إذن هذه عبارة خاطئة. واش يوجد x
كينتمي ل R تلك مهما يكون Y ينتمي ل R، يعني أن X زائد Y أكبر قطعا من الزيرو. خطأ هذه، يعني أن R مينوري بار موان X. دونك هذه عبارة خاطئة. نفيها هو يوجد. نفيها هي مهما يكن. sa négation هي مهما يكون X كينتمي ل R، إذا يوجد واحد ال Y كينتمي ل R tel que X زائد Y كتبها في نفس السطر tel que X زائد Y أصغر أو تساوي زيرو. ب مهما يكون X ينتمي إلى R يوجد Y ينتمي إلى R tel que X زائد Y أكبر من صفر. إذن مهما يكون X ينتمي إلى R فإنه يوجد واحد ال Y ينتمي إلى R tel que X زائد Y أكبر من زيرو. إذن هذه عبارة صحيحة. يكفي مثلا نعطيو ل Y قيمة موان X زائد واحد، إذن فأكبر كتحقق لنا هذه العلاقة أكبر من زيرو. إذن هذه فري. لا نيغاسيون ديالها، نيغاسيون ديال بي هي يوجد واحد الإكس كينتمي لR حيث مهما يكون Y كينتمي لR فإن X زائد Y أصغر أو تساوي زيرو. سي مهما يكون X ينتمي إلى R ومهما يكون Y ينتمي إلى R فإن X زائد Y أكبر قطعا من صفر. إذن هذه واضح أنها عبارة خاطئة، يعني أن مجموع عددين كينتميو ل R فهو ستريكتومون بوزيتيف. إذن هذه عبارة خاطئة فو bien l'assertion est fausse. Ou bien assertion fausse. Donc النفي ديالها يوجد X ينتمي إلى R ويوجد كذلك Y ينتمي إلى R tel que حيث X زائد Y أصغر أو تساوي زيرو. هذا تمرين مأخوذ من امتحان ديال الاناليز. دونك بالنسبة هنا troisième exercice, écrire à l'aide de quantificateurs les propositions suivantes. Aucun entier naturel n'est supérieur à tous les autres. إذا هذه بنكتبها رياضيا. إذا aucun entier، alors aucun يعني مهما يكون n كينتمي ل n فإنه aucun entier n'est supérieur à tous les autres، يعني ما كاينش شي entier كي ماجوري les autres entiers، يعني مهما يكون n ينتمي إلى n فإنه يوجد واحد الام كينتمي ل n tel que m غادي يكون كبر من هاد ال n. دونك هادي بالنسبة لواحد. 2. Il existe un entier naturel multiple de tous les autres. كاين واحد العدد طبيعي multiple مضاعف لجميع les autres. دونك يوجد n ينتمي إلى n tel que حيث مهما يكون P كينتمي إلى n فإن P يقسم n، يعني n مضاعف ل tous les entiers. Donc 3. Le carré de tout réel est positif. Donc مهما يكون x ينتمي إلى r فإن x au carré أكبر أو يساوي زيرو. 4. Tous les réels ne sont pas des quotients d'entiers، يعني ما يمكنناش نكتبوهم على شكل خصنا نلقاو على الأقل شي واحد أونتي اللي ما يمكنش نكتبوه على شكل ان كوسيون. دونك يوجد واحد الإكس ينتمي إلى R، كنهضرو على تو لي ريال. إذا يوجد واحد إكس كينتمي ل R tel que مهما يكون P و Q، مهما يكون P و Q كينتميو ل Z و Q كينتمي ل Z زد إطوال، غنلقاو أن إكس كيخالف لنا
P sur Q. Certains réels sont strictement supérieurs à leur carré. إذا certains يعني يوجد x كينتمي ل R دونك هذه مهما يكون هذه كتبناها مهما يكون x ينتمي إلى R فإن هنا لو كاري دو تو هذه ماشي بحال هذه يوجد certains باسكو نسافون ici certains إذا يوجد x ينتمي إلى R. هذه خامسا يوجد x ينتمي إلى R حيث x أكبر أو يساوي أكبر x أكبر من x كاري. بالنسبة ل 6, étant donné 3 réels non nuls, il y en a au moins 2 de même signe. إذا كانوا عندنا 3 réels non nuls, il y en a au moins 2 de même signe. كنلقاو على الأقل 2 عندهم نفس الإشارة. دونك نكتبوها. إذا مهما يكون x y z كينتميو ل R إطوال فإن x y أكبر من الزيرو و x z أكبر من الزيرو و y z أكبر من الزيرو. شكرا، ولن نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم على المتابعة.